أيها الحاضرون والحاضرات، أبدأ هذه المساجلة الشعرية بهذه الأبيات: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. قال الشاعر المتوكل هذه الأبيات: إن الأذلة واللئام معاشر، إن الأذلة واللئام معاشر، مولاهم المتهزم المظلوم. وإذا أهنت أخاك أو أفردته، وإذا أهنت أخاك أو أفردته عمدا فأنت الفاهن المذموم. قال الشاعر الفرزدق هذه الأبيات: منا الذي اختير الرجال سماحة، منا الذي اختير الرجال سماحة، وخيرا إذا حب الرياح الزعازع، ومنا الذي أعطى الرسول عطية، ومنا الذي أعطى الرسول عطية، أسارى تميم والعيون دوامع. قال الشاعر زهير بن أبي سلمى هذه الأبيات: عليها أسود ضاريات لبوسهم، عليها أسود ضاريات لبوسهم، سوابغ بيز لا تخرقها النبل. إذا لقحت حرب عبان مزرة، إذا لقحت حرب عبان مزرة، ضروس تهر الناس عنيابها عسل. قال الشاعر حسان بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه هذه الأبيات: لله در عصابة نادمتهم، لله در عصابة نادمتهم، يوما بجلق في الزمان الأول، يمشون في الحلل المضاعف نسجها، يمشون في الحلل المضاعف نسجها، مشي الجمال إلى الجمال البزل. قال الشاعر الفرزدق هذه الأبيات: لقد فرجت سيوف بني تميم، لقد فرجت سيوف بني تميم عن البصري مقتضم الخناق، غداة دعا وليس له نصير، غداة دعا وليس له نصير، وقد نزت النفوس إلى التراقي. قال الشاعر ابن الرومي هذه الأبيات: يذكرني الشباب حوان أتبي، يذكرني الشباب حوان أتبي، وسد الغانيات لدى عتابي، يذكرني الشباب سحام حتف، يذكرني الشباب سحام حتف، يصبن مقاتلي دون الإيحاب. قال الشاعر عمر بن كلثوم هذه الأبيات: بأي مشيئة عمرو بن هند، بأي مشيئة عمرو بن هند، نكون لقيلكم فيها قطينا، بأي مشيئة عمرو بن هند، بأي
بأي مشيئة عمرو بن هند ترى أنا نكون الأرذلين. قال الشاعر قتري بن الفجاء هذه الأبيات: أقول لها وقد طارت شعاعا من الأبطال ويحك لن تراعي، فإنك لو سألت بقاء يوم على الأجل الذي لك لن تطاعي. قال الإمام الشافعي رحمه الله هذه الأبيات: يا واعظ الناس عما أنت فاعله، يا من يعد عليه الأمر بالنفس، احفظ لشيبك من عيب يدنسه، إن البياض قليل الحمل للدنس. قال الإمام الشافعي رحمه الله هذه الأبيات: سأترك حبكم من غير بغض وذاك لكثرة الشركاء فيه. إذا سقط الذباب على طعام رفعت يدي ونفسي تشتهيه. قال الشاعر حسان بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه هذه الأبيات: هل المجد إلا السودة العود والندى، وجاه الملوك واحتمال العظائم. نصرنا وآوينا النبي محمدا على انفراز من معد ضراغم. قال الإمام الشافعي رحمه الله هذه الأبيات: ما في المقام لذي وذي أدب من راحة فدع الأوطان واغترب. سافر تجد عمن تفارقه وانصب فإن لذيذ العيش في النصب. قال الشاعر بشار بن برد هذه الأبيات: بلوت بني زيد فما في كبارهم حلوم ولا في الأصغرين مطهر. فأبلغ بني زيد وقل لسراتهم وإن لم يكن فيهم سرات توقر. قال الشاعر الفرزدق هذه الأبيات: رأيت بني حنيفة يوم لاقوا وقد جشأ النفوس عن التراقي. يفرج عنهم الغمرات ضرب إذا قامت على قدم وساق. قال الشاعر الفرزدق هذه الأبيات: قبح الإله بني قليب إنهم لا يغدرون ولا يفون لجاري. يستيقظون إلى نهاق حمارهم وتنام أعينهم عن الأوتار. قال الشاعر
أبو الحسن أنبار هذه الأبيات: ركبت مطية من قبل زيد علاها في السنين الماضيات، وتلك قضية فيها تأس تباعد عنك تعيير العداة. قال الإمام الشافعي رحمه الله هذه الأبيات: تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا محال في القياس بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. قال الشاعر أبو نواس هذه الأبيات: عاد الشقي على رسم يسائله، وأجت أسأل عن خمارة البلد، يبكي على طلل الماضين من أسد، لا درك قل لي من بنو أسد. قال الشاعر أبو الفتح علي بن محمد البستي هذه الأبيات: دع الفؤاد قال الشاعر أبو الطيب المتنبي هذه الأبيات: نامت نواظير مصر عن ثعالبها، فقد بشمنا وما تفنى العناقيد. العبد ليس لحر صالح بأخ، لو أنه في ثياب الحر مولود. قال الشاعر أبو البقاء الرندي هذه الأبيات: دها الجزيرة عمر لا أجاء له، هوى له أهد ونهد سهلان، فسأل بلنجية ما شأن مرجية، وأين شاتبة أم أين جيان. قال الشاعر المقنع الكندي هذه الأبيات: نزل المشيب فأين تذهب بعده، وقد رأويت وحان منك رهيل. كان الشباب حنيفة أيامه، والشيب محمله علي ثقيل. قال الشاعر الفرزدق هذه الأبيات: لنا العزة الغلباء والعدد الذي عليه إذا عد الحصاة تحلف، ولا عز إلا عزنا قاهر له، ويسألنا النصف الذليل فينصف. قال الشاعر جرير هذه الأبيات: فلا صلى الإله على نمير، ولا سقيت قبورهم السحابا. إذا حلت نساء بني نمير، على تبراك خبست الترابا.
قال الشاعر كعب بن زهير هذه الأبيات: أرجو وآمل أن تدنو مودتها، أرجو وآمل أن تدنو مودتها، وما إخال لدينا منك تنفيل. وقال كل خليل كنت آمله، وقال كل خليل كنت آمله، لا ألهينك إني عنك مشغول. قال الشاعر الخرنق هذه الأبيات: لقد علمت جديلة أن بشرا، لقد علمت جديلة أن بشرا غداة مربح مر التقاضي، غداة أتاه بالخيل شعثا، غداة أتاه بالخيل شعثا، يدق نسورها حد القزاز. قال الشاعر عنترة بن شداد العبسي هذه الأبيات: ضحكت عبيلة إذ رأتني عاريا، ضحكت عبيلة إذ رأتني عاريا، خلق القميص وساعدي مخدوش. لا تضحكي مني عبيلة واعجبي، لا تضحكي مني عبيلة واعجبي، مني إذا التفت علي جيوش. قال الشاعر حسان بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه هذه الأبيات: شهدت به فقوموا صدقوه، شهدت به فقوموا صدقوه، فقلتم لا نقوم ولا نشاء، وقال الله قد يسرت جندا، وقال الله قد يسرت جندا، هم الأنصار عرضتها اللقاء. قال الشاعر الفرزدق هذه الأبيات: ألا ليت شعري ما تقول مجاشع، ألا ليت شعري ما تقول مجاشع، إذا قال راعني بأودى الفرزدق. ألم أك أكفيها وأحمي ذمارها، ألم أك أكفيها وأحمي ذمارها، وأبلغ أقصى ما به متعلق. قال باز المحل بهذه الأبيات: قوم إذا أكلوا أخفوا كلامهم، قوم إذا أكلوا أخفوا كلامهم، واستوثقوا من رتاج الباب والدار. لا يقبس الجار منهم فضل نارهم، لا يقبس الجار منهم فضل نارهم، ولا تكف يد عن حرمة الجار.